ما تخافش بكرة كل حاجة ترجع لمجاريها. ما ظنش مش هيحصل الكلام دوت إلا لما يلاقوني مبسوط. وانت مش مبسوط يا ساسا؟ لا مش مبسوط، مش مبسوط غير لما الاقي الجيم باسمي والعربية تحت رجلي. أنا من ناحيتي عملت اللي عليا، فاضل انت تعمل اللي عليكي. جرى يا ساسا؟ انت كل شوية تقولي عربية وجيم، في ايه يا أخي؟ ما تحسسني انت متجوزني عشان نفسي مش عشان فلوسي. أنا كده شارياك بفلوسي. شرياني بفلوسك؟ هو يا نوجة هو ايه الكلام دوت؟ احنا مش كان بينا اتفاق ولا هو كلام عيال ولا ايه؟ ولو كلام عيال يعني يا حبيبي هتعمل ايه؟ هتطلعني مثلا؟ هطلعك، بس قبل ما اعمل كده هكسر الشقة دي فوق دماغ اللي جابوا اهلك. شفت بقى انك متجوزني عشان فلوسي يالا؟ امال اتجوزك انت عشان ايه؟ ها؟ ما تفوقي لنفسك كده وليا. انت هتجوزك ليه غير عشان فلوسك؟ وليا دي طولها لفك يالا. ما تجيبيش سيرة أمي على لسانك، أنا أم أشرف منك مليون مرة. طب اتكل يلا روح لها.